يا هلا مرحبا. إذا كمان عندك قحة ناشفة وبلغم، وقت ما أقح أصير وجع. هلا شلون قحة ناشفة وبلغم بنفس الوقت؟ يعني سعال جاف بيكون معه تحسسي، سعال جاف بيكون معه بلغم قليل. هلا إذا سعال جاف فهذا سعال تحسسي وليس التهاب قصباتي أو التهاب قصبات تحسسية. هون علاج التهاب القصبات بدك تاخذ مضاد الحساسية، مضاد الهستامين، لوراتيدين كلاريتين، ويمكن تاخذ كورس كورتيزون. تاخذ كورس كورتيزون بس مو حبتين، بدك تاخذ 40 ملي جرام، يعني 20 ملي جرام صبح ومساء لمدة أسبوع، بعدين 10 ملي جرام صبح ومساء. أو بيكون أو تاخذ إبرة طويلة الأمد، ديبوبريد، يعني إبرة كورتيزون طويلة الأمد عيار 80 إذا سعلي. إذا في ربو صفير أزيز بدك تاخذ بخاخ موسع قصبات فيه كورتيزون. طبعا لما تسعه راح يصير وجع بالصدر، ألم عضلي هذا يعني. فاعتقد عندك سعال تحسسي، فمثل ما قلت لك لازم تاخذ موضوع الكورتيزون يعني.